في عالم بعيد جدا كان في مملكة اسمها إيترنيا، مملكة مليانة مخلوقات غريبة وتنانين عايشة وسط الجبال وصخور ضخمة طايرة في السماء. وفي قلب المملكة دي كان موجود قصر جريسكول، وده مش مجرد قصر لأنه بيحمي سلاح أسطوري اسمه سيف القوة. السيف ده عنده قوة جبارة ويقدر يحول أضعف إنسان لمحارب بقوة شبه الآلهة، وعشان كده كان لازم يفضل بعيد عن إيد أي شرير. وكانت في ساحرة قوية مهمتها تحرس السيف وتمنع أي شخص شرير من إنه يقرب منه أو يستولى على قوته. وفي نبوءة قديمة بتقول إن لو المملكة تعرضت للخطر هيظهر محارب عظيم وهيستخدم سيف القوة وينقذ إيترنيا من الدمار. لكن في الوقت ده ما كانش المحارب ظهر، وكان اللي بيحمي المملكة هو الملك وجيشه ومجموعة من أقوى المقاتلين. وفي يوم من الأيام بنشوف ابن الملك آدم، لكنه مش المحارب المتوقع ولا حتى بيعرف يحارب، لأنه طفل ضعيف جدا. أمه بتطلب منه يتدرب على استخدام السيف، لكنه بيحاول يتهرب لأن رفع السيف نفسه كان صعب جدا عليه. آدم كان حاسس بالعجز وعارف إن باقي الأطفال أقوى وأسرع منه بكتير، لكن أمه ما بتسيبوش وبتجبره يروح التدريب. وهناك بيقابل تيلا، أقرب صديقة ليه، وكانت بتعامله كويس وبتحاول دايما تشجعه حتى لما بيفشل قدامهم. واللي بيدرب الأطفال كان والد تيلا نفسه، وهو قائد شجاع شارك في معارك كتير وأنقذ المملكة قبل كده. القائد بيبدأ التدريب وبيخلي الأطفال يواجهوا بعض، وآدم بيكون قدام تيلا لكنه ما بيعرفش يقاوم وكل حركاته بتكون ضعيفة. تيلا ما بتسخرش منه وبالعكس بتحاول تساعده وبتديله فرصة يتحرك. لكن في اللحظة دي الملك بيوصل لساحة التدريب. الملك بيشوف ابنه وهو عاجز عن المواجهة، فبيغضب من تصرفاته وبياخد سيفه وبيديهوله وبيطلب منه يقتله بنفسه. آدم بيحاول يثبت قوته، لكن أول ما الملك يهجم يقع آدم على الأرض، وساعتها أبوه بيقول له إن مفيش مكان للضعفاء. الكلام بيوجع آدم جدا، خصوصا إن أبوه يمشي من غير ما بيبص وراه، وبيفضل الطفل واقف لوحده وحاسس إنه خيب أمله. بعدها تيلا بتروح له وبتحاول ترفع معنوياته وبتقول له إنه كان أحسن من كل المرات اللي فاتت، لكن آدم بيطلب يفضل لوحده. وفجأة تيلا بتلاحظ نور غريب ظهر قدامها، وفي نفس اللحظة دي انفجار ضخم بيهز المملكة والسماء بتتملي بسفن حربية. جيش سكيلتور بدأ الهجوم، ومن غير أي تحذير السفن بتضرب المدينة بالكامل، وجنوده بيدخلوا من كل ناحية وبيهاجموا الحراس والسكان. قوات الملك بتحاول تصدهم، لكن جيش سكيلتور أقوى وعنده أسلحة متطورة ومقاتلين بقوة غير طبيعية، فدفاعات المملكة بتبدأ تنهار. والد تيلا بيتحرك بسرعة عشان يحمي العيلة الملكية وياخد الملك وآدم والباقيين ويحاول يوصلهم لمكان أمان بعيد عن قلب المعركة. لكن الطريق بيتقفل قدامهم، فبيتقدم القائد لوحده وبيواجه مجموعة من الجنود، وبفضل خبرته الكبيرة بيقدر يهزمهم وبيفتح الطريق. لكن بيظهر مقاتل خطر، جزء كبير منه آلي وسلاحه متثبت في جسمه، وكل ذراع عنده تقدر تتحول لسلاح مختلف. القائد بيطلب من الملك إنه يكمل الطريق فوراً ويفضل هو في الخلف عشان يواجه المقاتل الآلي ويمنعه من ملاحقتهم. لكن تيلا بتقلق على أبوها، فبترجع من غير ما حد يقدر يمنعها أو يوقفها، وبتوصل وهي شايفاه داخل معركة عنيفة جدا. في البداية أبوها بيتفوق وبيقرب من إنه يهزم خصمه، لكن المقاتل بيبدل سلاحه وبيوجه له ضربة قوية بتوقعه مصاب على الأرض. وقبل ما ينسحب بيزرع قنبلة داخل المكان. تيلا بتجري ناحية أبوها وبتحاول تساعده يقوم، لكنه يلاحظ القنبلة فجأة، وفي آخر لحظة بيمسك تيلا وبيقفز بيها وبيخرجوا من المكان قبل ما القنبلة تنفجر وتدمر كل حاجة وراهم. وفي الناحية التانية الملك وعيلته بيتحاصروا، وسكيلتور بيظهر بنفسه وسط جنوده ووحوشه بعد ما بيسيطر على المدينة. الملك بيطلب من زوجته تاخد آدم وتهرب فورا، وبعدها بيواجه جيش كامل عشان يديهم فرصة يهربوا ويبعد الخطر عن ابنه. الملك بيحارب بشجاعة وبيقدر يهزم جنود كتير، لكن عددهم بيزيد عليه، وفي النهاية بيمسكوه وبيجبروه يركع قدام سكيلتور. سكيلتور بيدمر رمز الملك، وبعدها بياخد التاج وبيلبسه قدام الجميع، وبكده بيعلن نفسه الحاكم الجديد لإيترنيا. وفي الوقت نفسه الملكة بتوصل بابنها للمكان المحفوظ فيه السيف، وبتقابل الساحرة المسؤولة عن حماية قوته. الساحرة بتطلب من آدم إنه يقرب من السيف، وعلى الرغم من ضعفه بيقدر يرفعه من مكانه، فبتبدأ طاقة غريبة تتحرك. الساحرة بتفتح بوابة عشان تنقل آدم لكوكب الأرض، وأمه بتطلب منها بسرعة إنها تبعده مع السيف قبل وصول سكيلتور ليهم. وقبل ما آدم يمشي أمه بتطلب منه يفتكر هو مين وأصله إيه، وبتقول له يحافظ على السيف مهما حصل معاه. لكن سكيلتور بيوصل فجأة وبيطلب منهم يسلموه السيف،
الملكة بترفض تواجهه فبيضربها بقوة شديدة وبيرميها بعيد عن آدم. آدم بيحاول يرجع لها لكن الساحرة بتمنعه وبتطلب منه يدخل البوابة وبتحذره إن السيف ده هو طريقه الوحيد للرجوع. الساحرة بتتحول لطائر وآدم بيقفز داخل البوابة، لكن خلال انتقاله السيف بيفلت من إيده وبيتحرك في اتجاه مختلف. آدم بيقع داخل نهر في عالم البشر، أما السيف فبيضيع بعيد. ومن اللحظة دي آدم بيعلق على الأرض، وبعد مرور 15 سنة بنشوف آدم بقى شاب لكنه لسه بيدور على سيف القوى المفقود وعلى طريق يرجعه لوطنه. آدم بيحاول يعيش طبيعي ويروح شغله ويقابل ناس، لكن حياته مش مستقرة لأنه كل ما يقابل بنت يحكي لها قصته الحقيقية، يقول لها إنه أمير جاي من عالم تاني وإنه ضيع سيف سحري، ولما يلاقيه تاني هيرجع لعيلته ومملكته. وطبعا محدش بيصدقه وكل بنت بتفتكره مجنون وبتسيبه وتمشي بسرعة. أما صاحبه اللي معاه فبيكون زهق من القصة. صاحبه بينصحه يسكت وما يحكيش لأي بنت عن المملكة ولا السيف، لكن آدم ما يقدرش يكذب ولا يتعامل كأنها خيالات. وكل ليلة في أوضته بيبص على رسوماته القديمة، رسومات لأبوه وأمه وللقصر ولصديقته تيلا ولكل حاجة فقدها زمان. تاني يوم يروح آدم لشغله، لكنه بدل ما يشتغل بيفضل يبحث على الإنترنت عن أي صورة للسيف. مسؤولة العمل تمسكه وبتطلب منه يدخل مكتبها وبتبدأ تهزقه لأنه مهمل كل مسؤولياته ومش مركز في شغله. وخلال ما هي بتتكلم رسالة بتوصل لتليفون آدم، شخص مجهول بيقول له إنه شاف السيف المطلوب لكنه عايز $300. آدم بينسى الشغل فورا وما بيسمعش أي كلام وبيخرج من المكتب بسرعة لأنه بعد 15 سنة أخيرا ظهر له دليل حقيقي. الرسالة بتوصله لمعرض ألعاب وهناك بيدور على الراجل اللي بعت له الصورة، وبعد شوية بيقابله وبياخده لمكان السيف. آدم بيلاقي سيف القوة متثبت في إيد مجسم ضخم، والناس بتتعامل معاه كأنه مجرد لعبة قديمة من غير ما تعرف حقيقته. آدم بيحاول ياخد السيف لكن موظف المكان بيمنعه وبيأكد له إن لمس المعروضات ممنوع تماما على الزوار. إنما آدم بيصر إنه ملكه، بيحاول يسحب السيف بقوة والناس بتتجمع حواليه وبتصوره وهي بتضحك. وبعد محاولات كتير بينجح أخيرا في إخراجه. آدم بيرفع السيف لفوق وبيقول للناس يستعدوا لأن البرق هيظهر وهو هيختفي من قدامهم ويرجع لعالمه في لحظة. لكن مفيش حاجة بتحصل، لا برق ولا بوابة ولا أي علامة سحرية، فبيتحول حماس الناس لسخرية وبيفضل آدم واقف محرج. وبعدها بيهرب بالسيف وبيرجع معاه للبيت ويقعد يكلمه كأنه إنسان وبيلومه لأنه ما اشتغلش رغم سنوات البحث الطويلة. وبينام آدم جنب السيف، لكن الصبح الشرطة بتوصل بسبب سرقته من المعرض وبيقبضوا عليه وبيحطوه داخل عربية الشرطة. والعربية بتتحرك بيظهر زحام ضخم جدا، الناس بتسيب عربياتها وتجري في كل الاتجاهات وكأن وحش بيطاردها. وفعلا بيظهر بيست، وحش ضخم شديد الخطورة وصل من عالم إترنيا بعد ما السيف أرسل إشارة وكشف عن مكانه على الأرض. بيست بينط فوق العربية وبيبدأ يحاول يفتحها عشان يوصل للسيف. آدم بيستخدم النصل وبيكسر زجاج العربية وبيهرب. الوحش بيطارده بسرعة وبيضربه ضربة قوية بترميه بعيد على الأرض، وبعدها بيقرب منه وبيستعد ينهي حياته. لكن مقاتلة بتظهر فجأة وتوجه للوحش ضربات قوية، وبعد مواجهة قصيرة بترميه من فوق الجسر وبتنقذ آدم في آخر لحظة. والمقاتلة دي هي تيلا، صديقة آدم من الطفولة، بتتأكد من ملامحه وبتناديه باسمه القديم فبيعرفها آدم على طول. تيلا بتمد إيديها ليه وبتقول له حان وقت الرجوع، لكن قبل ما بيتحركوا بيست بيرجع مرة تانية وبيبدأ هجوم أعنف عليهم. تيلا وآدم بيهربوا منه وبيستخبوا داخل الطريق، وساعتها بتشرح له إن الوحش مش عايزه لكن هدفه هو السيف. وبتقول له أول ما لمسه السيف أرسل إشارة قوية، والإشارة وصلت لكل شخص كان بيدور عليه ومنهم سكيلتور وجنوده. تيلا تستغرب جدا إن الإشارة اتأخرت 15 سنة، فبيضطر آدم يعترف لها إنه ضيع السيف من أول يوم على الأرض. الوحش بيحدد مكانهم فبتنط تيلا من الجسر، وآدم بيتردد من الخوف لكنه بيشوف الوحش وراه فبيضطر ينط هو كمان. بعدها بتستمر المطاردة بين السيارات والشوارع، وبيست بيقرب منهم تاني لكن شاحنة كبيرة بتصدمه وبتديهم فرصة يهربوا. تيلا بتوصل آدم لسفينتها والوحش بيجري وراهم، لكنها بتقفل الباب بسرعة وبتنطلق في السماء قبل ما يقدر يدخل. وفي الطريق لإترنيا تيلا بتحكي له الحقيقة وبتقول له إن المملكة اتدمرت وإن الناس عاشوا سنين تحت حكم سكيلتور. ولما بيوصلوا أخيرا آدم بيشوف وطنه متدمر، الشوارع اتحولت لخراب والقصر فقد عظمته والخوف مسيطر على المكان. المشهد بيكسر قلب آدم لأنه كان عايش على الأرض في الوقت اللي أهله وشعبه بيعانوا كل السنين دي من غير أي أمل. لكن واحد من جنود سكيلتور بيرصد سفينة تيلا
وبيكتشف إن سيف القوة رجع لإترنيا وإنه موجود مع شخص غريب. وفي القصر بيست بيرجع بعد ما فشل في مهمته، وسكيلتور بيعاقبه بقوة، لكن الوحش بيقول له إن تيلا هي اللي منعته، وإيفلين بتأكد له إن سفينة تيلا ظهرت فوق أراضي إترنيا. وسكيلتور بيفهم فورا إن السيف رجع للمملكة. وعلى الرغم من سيطرته على الجيش والقصر والشعب، بيفضل سكيلتور مرعوب لأنه عارف إن السيف ممكن ينهي حكمه بالكامل، وهدفه مش مجرد الحكم، هو عايز قوة السيف عشان يصبح كائن خالد ويمتلك قوة تخليه أقوى من أي مخلوق. في الوقت ده تيلا توصل آدم للمقاومة، مجموعة من المحاربين القدام مستخبيين بعيد عن القصر وبيحاولوا يفضلوا عايشين. تيلا بتقدم آدم ليهم وبتقول إنه ابن الملك وحامل سيف القوة المنتظر، لكن شكله الضعيف بيخليهم يرفضوا يصدقوا كلامها. آدم بيحاول يثبت هويته ويتعرف على مقاتلين قدامى كان يعرفهم وهو طفل، وبينادي كل واحد منهم باللقب اللي فاكره بيه، لكن ده ما بيقنعهمش، وواحد منهم بياخد السيف وبعدها بيحبس آدم وتيلا داخل غرفة جانبية لحد ما يفحصوا السلاح. جوه الغرفة بيلاقوا روبوت بيستخدموه في التنظيف. آدم بيعرف إن النوع ده أقوى بكتير من شكله وبيقنعوا يساعدهم يخرجوه. الروبوت بيكسر الباب بسهولة، وبعدها آدم بيلاحظ راجل سكران ونايم في المكان، لكن تيلا بتصدمه لما بتنادي الراجل بكلمة بابا. الراجل هو والد تيلا، القائد الشجاع اللي دربهم، لكن الهزيمة غيرته تماما وحولته لشخص محطم فاقد الأمل ومدمن للشرب. تيلا بتفوقه بالمية وآدم بيحاول يكلمه. في البداية ما بيعرفوش، لكن بعد ما بيركز بتبدأ ذكرياته القديمة ترجع. وقبل ما يتكلموا أكتر جيش سكيلتور بيهجم عليهم، وبيتحول مقر المقاومة لساحة حرب كبيرة مليانة انفجارات وضرب نار. المحاربون بيتأكدوا وقتها إن السيف هو الأصلي، فبيرجعوه بسرعة لآدم وبيطلبوا منه يهرب بيه قبل ما يقع في إيد العدو. آدم وتيلا والقائد والروبوت بيخرجوا من المكان بسرعة، لكن جنود سكيلتور بيطاردوهم لحد ما يظهر تراب جو ويقفل الطريق قدامهم. آدم بيقرر يتفاهم معاه ويرفع إيده من غير سلاح، لكن تراب جو بيهجم فورا وبيضربه بمنتهى السهولة وبيرميه بعيد عن المجموعة. تيلا بتصرخ في آدم وبتطلب منه يستخدم السيف، فبيحطه في إيده، فبتظهر الساحرة في عقله وبتقول له الكلمات السحرية. آدم بيرفع السيف فوق وبينطق الكلمات المطلوبة، وفجأة البرق بيضرب المكان وطاقة كبيرة بتدخل جسمه وبتبدأ تغيره بالكامل. عضلاته بتكبر في ثواني ودرع قوي بيغطي جسمه، والطفل الضعيف اللي جواه بيتحول لمحارب أسطوري بيمتلك قوة غير محدودة. تراب جو بيهجم عليه، لكن آدم ما بيتحركش وبضربة واحدة بيرميه بعيد، وبعدها بيكسر سلاحه وبيهزم الجنود المحيطين بيه. المجموعة بتهرب بالسفينة، لكن سكيلتور بيرسل وراهم عدد كبير من المقاتلات وبتبدأ مطاردة جوية فوق أنقاض المملكة. آدم بيلاقي دراجة طائرة وبيركبها عشان يواجههم، لكن في البداية بيخبط وبيحركها في الاتجاه الغلط لأنه مش عارف يقودها. بعد شوية بيسيطر عليها وبيبدأ يطارد سفن العدو وبيتحرك بينهم بسرعة. وتيلا كمان بتدخل المعركة وبتدمر واحدة من السفن، لكن مركبتهم الرئيسية بتتصاب، واحد من المحركات بينفجر فبتبدأ السفينة تقع. آدم بيسيب دراجته وبيخلي اللي بيطاردوه بيصطدموا ببعض، وبعدها بينط المركبة تانية وبيرمي الجندي اللي فيها وبيسيطر عليها بنفسه، لكنه بيضطر يسيبها وبيرجع لسفينة أصحابه. وفي اللحظة الأخيرة يوقف مركبة كانت هتدمرهم وبيمسكها بقوته الجديدة وبيلفها بعيد عن السفينة، لكنهم بيهبطوا اضطراري. وفي مكان المقاومة سكيلتور بيكون قبض على كل اللي فضلوا هناك وبيبدأ يعذبهم نفسيا عشان يعرف هوية آدم. بيجيب واحد من الأسرى وبيطلب منه يتوسل للنجاة، لكن الراجل بيرفض الذل فبيقتله سكيلتور قدام أصحابه وبيهدد يعمل فيهم زيه. واحد من المحاربين بينهار وبيعترف إن آدم هو ابن الملك المفقود، وإنه اتبعت للأرض وهو طفل ورجع دلوقتي مع السيف. بعد الهبوط الاضطراري القائد بيلاقي صندوق قديم وجواه الدرع بتاعه والأسلحة اللي كان بيستخدمها قبل سقوط المملكة. بيلبس درعه وبيحلق لحيته وبيبدأ شكله يتغير وبيرجع تدريجي للقائد القديم. وتيلا بتفرح لما بتشوفه، لكنه لسه ندمان على الماضي. وفي مكان قريب آدم بيشوف طائر غريب واقف فوق سيف القوة، والطائر بيطلب منه إنه يرجع السلام لإترنيا. آدم بيعرف إنها الساحرة وإنها ما زالت موجودة وبتراقبه من بعيد، لكن تيلا بتوصل وقتها فبتختفي الساحرة مرة تانية. وفي وقت تصليح السفينة تيلا بتطلب مساعدة آدم، فبيرفع جزء ضخم منها بإيد واحدة بس وكأنه شيء خفيف جدا. تيلا بتسأله عن إحساسه فبيقول إنه القوة عجباه، وبعدها بتعترف له إنها افتقدته طول السنين وكانت دايما بتفكر فيه. آدم بيقول لها نفس الكلام وبيقرب منها بهدوء وكأنه هيعترف بحبه، لكن تيلا بتقول له فجأة إنه زي أخوها الصغير
وقبل ما يرد عليها بتظهر صورة سكيلتور بالسما، وبيسخر من آدم وأصحابه وبيعلن إن إيترنيا بقت ملكه للأبد. وبعدها بيكشف المفاجأة وبيقول إن أبوه وأمه مازالوا عايشين عنده، ولو آدم سلمه السيف هيطلق سراحهم فورا. آدم بيقرر يروح له. تيلا بتحذره من الفخ لكنه ما بيقدرش يسيبهم، والقائد بيوافق يسانده، فتيلا بتضطر تروح معاهم. التلاتة بيوصلوا للمكان المحدد والجنود بيطلبوا السيف، لكن آدم بيرفض يسلمه إلا لسكيلتور شخصيا وبعد ما يشوف أهله. إيفيلين بتاخد أصحابه بعيد، وآدم بيدخل القاعة لوحده، وهناك بيشوف أبوه واقف في حالة صعبة بعد سنوات من الأسر. الأب والابن بيتقابلوا أخيرا، وكل واحد فيهم مصدوم من التغيير اللي حصل للتاني، لكن سكيلتور بيقطع اللحظة وبيطلب سيف القوة. آدم بيطلب تحرير أبوه الأول، لكن سكيلتور بيخون الاتفاق وبيأمر جنوده ياخدوا السيف بالقوة ومن غير تفاوض. فبتبدأ معركة ضخمة. آدم بيواجههم لوحده وبيرمي الجنود في كل اتجاه، وبيستخدم واحد منهم عشان يضرب بيه الباقيين، وبيهزم وحوش أقوى منه، لكن رصاصة بتسيب السيف وبيقع بعيد عن إيده. فبيهجموا عليه كلهم وبيحاولوا يثبتوه على الأرض، لكنه بيحدفهم بعيد. آدم بيستعيد السيف وبيهجم ناحية سكيلتور، لكن إيفيلين بتستخدم سحرها وبتغير اتجاه ضربته، فبتسيب الجدار وراه. الجدار بينهار فجأة والحجارة بتقع فوق الملك. آدم بيجري ناحية أبوه وبيرفع الأنقاض من عليه وبيحاول ينقذه بسرعة، والملك بيشوف ابنه بعد ما بقى محارب حقيقي وبيقول له إنه فخور بيه وإنه أثبت قوته أخيرا. وبعدها الملك بيموت وآدم بينهار قدامه، فبيستغل سكيلتور حزنه وبيهجم عليه من ورا وبيضربه لحد ما بيغمى عليه. آدم بيصحى داخل السجن وبيشوف أمه لأول مرة بعد غياب 15 سنة، وفي الخارج بيكون سكيلتور أخيرا حصل على السيف. بيرفعه وبينطق الكلمات السحرية، لكن ما بيحصلش حاجة. السيف بيرفض يمنحه القوة، فبيغضب ويمسك إيفيلين وبيهددها بالقتل. فبتقول له إن في طريقة تانية يقدر يستخدمها، وإنه ممكن يسحب القوة حتى لو السيف نفسه رافض يعتبره صاحبه. داخل السجن القائد بيحاول يعيد الثقة لآدم وبيفهمه إن المعركة لسه ما انتهتش وإن الشعب محتاجه دلوقتي. وتيلا بتجيب له كرينجر صديقه القديم اللي افتقده، وآدم بيفرح جدا برؤيته، وكرينجر كمان بيتعرف عليه رغم مرور كل السنين. آدم يجمع الأسرة حواليه وبيقول لهم إن خوفهم هو أكبر سلاح للعدو، وإنهم لو اتحدوا هيقدروا يستعيدوا المملكة. كلامه بيعيد لهم الأمل، والقائد بيعدل نظام الروبوت وبيحوله لمقاتل حقيقي. وبعدها بيكسروا باب السجن وبيهجموا على الحراس. المقاومة بتهزم الجنود وبتستولي على سفنهم وبتتحرك ناحية القصر، وفي دقايق بتبدأ المعركة الأخيرة لتحرير إيترنيا. المحاربين بيواجهوا الجيش، أما آدم وتيلا وكرينجر فبيتوجهوا ناحية سكيلتور، والقائد بيفضل في الخلف عشان يمنع وصول التعزيزات. تيلا بتودع أبوها بسرعة، وآدم بيدخل في الحضن معاهم، وبعدها بيكمل طريقه وهو عارف إن دي ممكن تكون آخر مواجهة. آدم بيدخل القاعة الرئيسية وبيستعيد السيف أمام سكيلتور. تيلا بتهجم على إيفيلين، وكرينجر بيواجه بيست، فبتبدأ 4 معارك مع بعض. وفي الخارج ترابجو بيدمر الروبوت أثناء القتال. القائد بيغضب جدا وبيحط قنبلة في فمه وبيقفز قبل ما ينفجر. أما سكيلتور فبيهجم على آدم من غير رحمة، وآدم بيصد الضربات بالسيف، لكن قوة الخصم أكبر لحد ما النصل بينكسر. سكيلتور بيمسك راس آدم وبيبدأ يدخل داخل عقله وبيرجعه لكل لحظات الفشل اللي عاشها على الأرض، وكل مرة الناس ضحكوا عليه. بيظهر له داخل الجيم وبعدها في موعد فاشل، وبعدين بيرجعه المكتبة، وبيقرر إن إيترنيا كانت مجرد حلم اخترعه، وبيحاول يقنعه إن حياته على الأرض هي الحقيقة، وإنه مش أمير ولا بطل ولا عمره امتلك القوة اللي كان بيتخيلها. وبعدها بيطعن آدم باستخدام السيف المكسور، وآدم بيشوف نفسه فجأة راجع لأوضته على الأرض وكأنه صحي من حلم طويل. صاحبه بيدخل عليه وبيسيب له رسمة قديمة عليها صورة الساحرة، وبعدها بيظهر الطائر وبيتحول للساحرة قدامه. آدم بيقول لها إنه خسر وإن السيف اتكسر وإن مفيش أي أمل، لكنها بتقول له إن القوة ما كانتش في السيف، القوة كانت جواه هو، والسيف مجرد وسيلة ساعدته يشوف حقيقته، لكن الشجاعة والإرادة كانوا موجودين فيه من البداية. كلامها بيصحي آدم وجرحه بيبدأ يلتئم وبيرجع للواقع، وبينزع النصل من جسمه وسط صدمة سكيلتور. قطع السيف بتتحرك لوحدها وبترجع تتجمع من جديد، والبرق بيملى القاعة، وآدم بيتحول مرة تانية لكن بقوة أكبر من الأول. في البداية بيحاول آدم يدي خصمه فرصة أخيرة وبيطلب منه يتراجع ويختار طريق مختلف بدل ما ينتهي للأبد، لكن سكيلتور بيسخر منه وبيهجم عليه من جديد وبيوجه له ضربات ورا بعض، وآدم بيفضل يتحمل من غير ما يرد عليه لحد ما غضبه بينفجر وعينيه بيتغير لونهم، وبيبدأ يضرب سكيلتور بقوة ما ظهرتش قبل كده وبيكسر دفاعاته بالكامل. إيفيلين بتشوف اللي حصل
فبتقرر تهرب من المكان وبتسيب سكيلتور يواجه مصيره. أما هو فبيحاول فجأة يطلب التفاهم مع آدم، لكن وقت التفاوض انتهى. آدم بيمسك عصا السحرية وبيكسرها لنصين، فبتخرج منها دايرة طاقة بتضرب القاعة بالكامل، والطاقة بتبتلع سكيلتور وبتنهي وجوده للأبد. وبسكوته بينهار جيشه وبتنتهي سنوات الخوف، وبترجع المملكة لأصحابها. بعد المعركة تيلا بتوصل وبتعيد السيف لآدم، والقائد بيظهر من جديد بعد ما نجا من الانفجار وبيطمنهم إنه بخير. وبعد مرور 6 شهور بتكون إيترنيا اتغيرت تماما، البيوت اتبنت من جديد والناس رجعت للشوارع والأمان عاد للمملكة. وآدم ما بقاش الطفل اللي كان عاجز عن القتال، بقى المحارب اللي اختاره السيف، مش بسبب حجم عضلاته لكن بسبب قلبه وإرادته. وفي المشهد الأخير بنشوفه واقف وسط أصحابه تيلا والقائد وباقي المجموعة بيحتفلوا بانتصارهم الكبير وبعودة إيترنيا للحياة. وهنا بنكون وصلنا لنهاية فيلمنا. لو عجبك الفيلم ما تنساش اللايك والاشتراك. شكرا على المشاهدة.